مرحبا، صباح الخير. احنا هلا في طريقنا للمطار، قربنا على الروشة. هلا رح ناخذ لنا صورتين للذكرى. وأستاذ زهير ما قامش يتصور معانا حد بحمل الكتل. بحكي إذا زهير ما بده يتصور معنا راح أذبحه من الكتل، يعني افقعوا قتلي بالكتل. يلا بالغسالة. زي ما انتم شايفين الدنيا عم تشتي، جو حلو كتير، شخصين حلوين كتير. واو، هاي الروشة وصلناها. نزلنا هون يا زهير عشان نفرجيهم الروشة ونتصور صورتين. رح ننزل من السيارة. هينا هون رسمنا رسام الروشة يلا يا محمد. وراح نشوف الصخرتين اللي نشوفهن. هاي الروشة، هاي الروشة منظر خيالي. تفضل صوركم صورة حلوة مع بعض دغري على ذوقك. هي 1 minute 1 minute صورة فورية. هاي الروشة منظر رائع مثل ما انتم شايفين. يا محمد، محمد تعال نتصور هناك. محمد سلام بقول لك ايش بدنا في هاي الجوال؟ صور يا راجل، صور يا راجل. زي ما انتم شايفين احنا هينا على الروشة. وانت قاعد تعمل فيديو زي هيك على فوق، على فوق. هاي صورة هيك صور. طب صورني احنا صورة فيديو. تعال هيك. خلص الغي الفيديو. الغي؟ لا. لك.